ظلنا ظلنا جانانا ظلنا. اوكي اوكي ما رح تعبك بقى اكثر. اوكي فهمتيها؟ ذكر رح اعطيكم اياها تبقوا تتمرنوا عليها. هلا رح ننزل بعد شوي نعملها على الستيج. مشان الكورال امتى سجلوه؟ هلا عشية من بعد ما نخلص كل شيء من هيدا. خليكي بس دقيقة رح تنزل تتمرنوا تحت مش بالستيج تحت قبل ما نطلع على الهواء. بدي اعمل حدود السما مرة انت وياها. وين حطيت اغراضي انا؟ شو وديع على فكرة الأطفال اللي اعطيت اللي من الأول بعت لنا السي دي ام كلثوم مش عم تعيد بالمرة عم تقولها مرة بس. أول وحدة لا بس رجعت نزلت لها وحدة. في هون ما هي أم كلثوم بتعيدها 16,000 مرة. بعرف يعني فكرت يعني بتاخذ منا أفكار. يلا مي قبل ما نبلش لفظي عم بيكون ركيك. هي ركيك تحس يعني مو ما عم تلبسي على اخر حرف يعني. مش بس هيك ما عم تفتحي مزبوط ركيك. لا فهموا بالتونس ركيك نقولوا ركيك. يعني في مرة واحدة فتحتي على أنا على فكرة أنا خايفة على الميكرو راهو ياسر شو بدك بالميكرو؟ ما تعتلي هم الصوت. ما تعتلي هم. خاطر من اللي ورا قال لي انه بس انه رقصت انا فوق وهيك انه زحت شوي عن تمي ما بعرف. قربي خلص. طيب يلا تفهم بالوما انت حدودك هالارض وانا حدود السما بدك سوا نتلاقى وبالك مشتاق نمشي على نفس الطريق واشياء بسيطة كتير ما بتقدر تفهمها ولا بمية سنين قادر تتعلمها تفهم علي من نظرة اللي بعيني حبيبي انت عيني كيف بدي اشتاقلك انا ولك حبي رخ والنجم يفول بالسما اكتر قريبي منك الي وانت معي وايدك بايدي يا مطفي بعيون البريء كيف بدي اشتاقلك انا ولك حبيبي والنجم يفول بالسما اكتر قريبي منك الي وانت معي وايدك بايدي يا مطفي بعيون البريء بدي هيك اكثر تحت بعد اتفق على لفظك معكم الكلام تبعها هون اكتب لك اياها؟ لا سارة بدك تكتبيها بكون خلص بتفهم بالكلام ولا بتفهم بالوما انت حدودك هالارض وانا حدود السما بدك سوا نتلاقى وبالك مشتاق نمشي على نفس الطريق واشياء بسيطة كتير ما بتقدر تفهمها ولا بمية سنين قادر تتعلمها لازم تفهم علي من نظرة اللي بعيني حبيبي انت وصديق
واو كيف بدي اشتاق لك انا ولك حبيبي والنجم يفول بالسما اكتر قريبي منك الي وانت معي وايدك بايدي يا مطفي بعيوني البريء كيف بدي اشتاق لك انا ولك حبيبي والنجم يفول بالسما اكتر قريبي منك الي وانت معي وايدك بايدي يا مطفي بعيوني البريء. هون اكثر ستيرس. لا بتفهم بالكلام ولا بتفهم بالوما انت حدودك الارض وانا حدودي السماء بدك سوا نتلاقى إلك مشتاق نمشي على نفس الطريق. شو؟ ايه عم تطلع ايه ايه تعبتي؟ الميكرو عم يطلع كثير هوا هيداك اللي هون. تعبتي؟ تعبتي؟ ليه؟ يلا كله صح. لا بتفهم بالكلام ولا بتفهم بالوما انت حدودك هالارض وانا حدودي السماء بدك سوا نتلاقى وابقى لك مشتاق نمشي على نفس الطريق واشياء بسيطة كتير ما بتقدر تفهمها ولا بمية سنة قادر تتعلمها لازم تفهم علي من نظرة اللي بعيني حبيبي انت وصديق كيف بدي اشتاق لك انا ولك حبيبي والنجم يفول بالسما اكتر قريبي منك الي وانت معي وايدك بايدي يا مطفي بعيوني البريء كيف بدي اشتاق لك انا ولك حبيبي والنجم يفول بالسما اكتر قريبي منك الي وانت معي وايدك بايدي يا مطفي بعيوني البريء لا بتفهم بالكلام لا بتفهم بالوما انت حدودك هالارض وانا حدودي السماء بدك سوا نتلاقى ويبقى لك مشتاق نمشي على نفس الطريق. يعني عم تقربي اوكي بعد في السما عم تقصيها شوي. لا بتفهم الكلام ولا بتفهم بالوما انت حدودك هالارض وانا حدودي السماء وانت عم تقول وانا حدودي السماء عم تطلع هيك وانا حدودي السماء بعد السماء عند السماء عريتم لازم يكون ايه السماء عمليه تطلع اوكي السماء اوكي يعني عم تقربي على اللبناني. بعد في شغله لا بتفهم بالكلام ولا بتفهم بالوما انا حدودي الارض وانا حدودي السماء شو نتلاقى ايه بدك سوا نتلاقى ابقى لك مشتاق. هاي الثانية ايه كم نمشي على نفس الطريق. قبل اول كوبليه واشياء بسيطة كتير قادر انت قلت لي ما تقولي مثل كرر. ايه بس قولي لي شو الكلام. واشياء بسيطة كتير ما بتقدر تفهمها. ما بتقدر ما بتقدر اشياء بسيطة كتير ما بتقدر تفهمها. هلا فيك تقولي ما بتقدر تفهمها بس ما بتقدر مش انا لما يعني بعمل مجهودي ما بتقدر تفهمها ولا ب100 سنة قادر تتعلمها. اوكي لازم تفهم علي من النظرة اللي بعيني حبيبي انت او صديق. كيف بدي اشتغل خلصت انا صديق. ايه اكيد صديق بالطريق صديق. يلا صديق. ايه دعم السارة ثانك يو. صديق مش صديق لا صديق اوكي ميرسي.
انت ومعي منك معي وشعور لحالي منسي ومبارح صدى وبكره حزين ما عاد يعني للحلا حتى جمالي فكر على المراية لحدا اسأل لمين بدي انا رد الانا وفكر بحالي هيدا النظر باللي جرى وكل اللي صار هيدا انا رسمتك صور حلوة بخيالي ابقى على حبي لك يعني انتحار كيف بدي اشتاقلك انا واقلك حبيب غني لي اياها شو رجع عيدة انت ومعي انت ومعي انت ومعي انت ومعي انت ومعي انت ومعي ايه كملي انت ومعي منك معي وشعور لحالي منسي ومبارح صدى وبكره حزين ما عاد يعني للحلا حتى جمالي فكر على المراية لحدا اسأل لمين بدي انا رد الانا وفكر بحالي عيد النظر باللي جرى وكل اللي صار كل اللي صار أوكي. هيدا انا رسمتك صور حلوة بخيالي حلوة مش حلوة بخيالي هيدا انا رسمتك صور حلوة بخيالي وابقى على حبي إلك يعني انتحار كيف بدي اشتاقلك انا واقلك حبيبي اوكي كيف بدي اشتاقلك انا واقلك حبيبي خليكي فوق كيف بدي اشتاقلك انا واقلك حبيبي نفس. والنجم يفول بالسما اكتر قريبي منك الي وانت معي وايدك بايدي يا مطفي بعيوني البريد اوكي فرقنا لا بتفهم دغري لا بتفهم لا بتفهم بالكلام لا بتفهم